اي مشروب بارد. واي حاله على أي ذوق. حالة. اي على ذوقك. اي حاله اي حاله. إيه. الاشياء اللي تبي انت اللي بتاكل مو انا مريض. جيب لي سنيكرز، الله يكثر خيرك يا اخوي. سنيكرز. اي سنيكرز. وين اللي تبي؟ جيب لي عصير فيمتو ذا برضاعه مال الاطفال اللي يسوون. ايه ذا؟ ما صدق قلت ابغى ذا ها؟ ايه جيبها. حق اطفال ذا. إيه، ما يخالف. تحبه ها؟ ايه. اي جيب لي، جيب لي. بلاش. شلون العصير اللي تبيه؟ هذا مال الاطفال اللي يسمونه ابو مهمة برضاعه. ايه عرفته، ايه عرفته، ايه عرفته، عرفته. ما غير رايه. لا. يبي ليه ما I'm overheated, can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming, you're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. فيك انت وش فيكم؟ ايش فيك؟ رجال لك ما مشغلين حق اطفال. علي يا اخوي سامي الرجال طالب مني اشغل له الانشود. جاب ولا كلب هو مش اخلص. اخلص امج وانت لا ادخلها في حلجك الحين ذي. لك ما مشغلين حق اطفال. صح. خليته حق الاطفال انتو. خليته. حرك مريض حرك. ان شاء الله ان شاء الله اسفين يا اخوي سمسم، خلاص اسفين والله خلاص. العظيم. بس جات تذكرنا ايام الطفولة وقال يا ودنا ذا، قلت ابشر ان شاء الله خلاص ان شاء ما انا ما جبت ذكرت الطفولة. الله ان شاء الله خلاص صدرك انا ما خلاص. شفت الا الطلب اللي ابغى ولا ان شاء الله غسل اللي ان شاء الله. في باب الدار. اقول لك طب اقول لك طب طب. لا لا اخوي سمسم، لا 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 خلاص، لا خلاص، لا خلاص، وصل صدر، خلاص وصل صدر، خلاص عاد خلاص اسفين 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 خلاص. اقعد اقعد محلك، اقعد محلك. لا الوجه كنا قاعدين مع اطفال. شوف.